او فينا الدراري، لاباس عليكم؟ كل شيء بخير؟ بالعربي اتفقنا. مغربي مبدئيا، مش هيدا مفهوم، عربي. مش مفهوم. خلص خلينا بالعربي المفهوم. اهلا وسهلا فيكم، هيدي تاني حلقه من بلا هاي بلا. وبهيدا الحلقه انا اخترت كلمتين بدي احكي عنهم، كلمتين بنحس انه بيعنوا نفس الشيء، بس اذا بنفكر شوي بالموضوع بس بنعرف او نوصل للنتيجه انه ما بيعنوا نفس الشيء. لما نقول شو سعر هيدا المنتج ولا بنقول شو قيمه هيدا المنتج، انه مبين انه ما عم نحكي عن نفس الشغله. السعر هو قديش بندفع فلوس، قديش بندفع مصاري تنجيب منتج معين. القيمة هو شو بناخد مقابل هيدا السعر اللي نحن عم ندفعه. هلا فهمنا؟ اوكي. السعر هو الشركة اللي بدها تبيع المنتج اللي بتعرضه. نحن ما لنا دخل، ما فينا نتدخل، ما فينا نأثر على سعر تبع المنتج. إن كانت شركة، إن كانت حدا اشتراه من قبل وبده يرجع يعيدنا يبيعنا إياه، ما فينا نأثر على هيدا السعر. القيمة لا، هيدا الشيء تقييم للمنتج، انه كل واحد شخصيا فيه يشوف المنتج بطريقه معينه. هلا شو عم بيصير مؤخرا؟ انه في ناس على مواقع التواصل الاجتماعي بتطلع وبتعطي قيمه لمنتج. طب يا خيي، صاحب الشركه او صاحب المنتج بيعطي السعر، وواحد بسموا حالهم انه رواد الاراء على مواقع التواصل الاجتماعي بيعطيه القيمه. يعني شو اعطيته انا للمنتج؟ واحد بيعطيني السعر، واحد بيعطيني القيمه، يعني انا ما لي راي. فشو انا اللي بقول؟ انه ما دام المنتج ما في انا اثر على سعره، انه على الاقل في انا عامل تقييم للمنتج، بيعني لي ما بيعني لي، انه حبيته ما حبيته. وبهذا الطريقه شو بصير؟ بشوف انا السعر، اذا حسيت السعر مطابق لهيدا القيمه بشتري للمنتج. حسيت انه هيدا السعر اعلى بكتير من القيمه، انه ساعتها ما بشتري. خلص، هاي الفكره. انزين خلاص فهمنا احنا الحين، استوعبنا. ممكن الحين بس نشوف الجواد يعني ولا؟ اوكي، فرح استعمل 2 سنيكرز تشرح شوي عن هيدا الموضوع زيادة. هلا اجا وقت السنيكرز. فهول 2 سنيكرز اللي نقيت تشرح هيدا الكونسبت شوي زيادة. اير جوردان 1 جيم ريد، اير جوردان 1 نوت فور ريسيل. مبدئيا بنشوفهم كأنه ما في كتير فرق بالاثنين، بس هيدا السووش اسود، هيدا السووش احمر. يعني اللون الابيض بيختلف شوي عن اللون هون، هيدا شوي مور سيل او بيج كلر، بس قريبين كتير على بعض. هاي نزلت بال 2019، هيدي بال 2018. هيدي نزلت بسعر $160 وهيدي نزلت بسعر $160 كمان. اذا بدكم تشتروا هول الشوز اليوم، هيدي بتحصلوها تقريبا بحوالي شي $300. هيدي سعرها واصل ل $900. طب السؤال، شو اللي خلى السعر تبع هيدي يصير 3 اضعاف هيدي، مع انه مبدئيا عم نحكي عن نفس الشوز كأنه؟ فالفكرة انه حطوا لها هيدا not for resale، مش للبيع، ما مش انك تبيعها مرة تانية. anyway not for resale. هون حاطين له وارمة انه بليز لبسوني، وحاطين من ورا هيدا no photos. يعني هول الثلاث شغلات البسيطين حاطينهم على سنيكر خلوا انه هيدا يصير سعرها 3 اضعاف سعر هيدا. الفكرة واللي عم جرب انا وصله لكم انه السعر هو السعر، هذا الشيء الموجود، ما فيك تعمل شيء. بس القيمة كل واحد من هو وحاله يفكر هيدا بتستاهل انه ادفع عليها $900 او ما بتستاهل. هول الثلاث شغلات المكتوبين زيادة بيستاهلوا هيدا الهايب او هيدا الضجة ورا الشوز ولا ما بيستاهلوا؟ هلا هيدا كمان انه عم نحكي عن شوز كأنه ما له كتير قيمة، بس هول بيسمون او جي كولرز، يعني الالوان الاصلية اللي نزلت بالاي جي 1. يعني عم نحكي عن الوان شيكاغو بولز، الفرقة اللي كان بيلعب مع مايكل جوردن. يعني هيدا شيء مش هين كمان. فبتخيل انه وصلت لكم الفكرة. السعر ما فينا نأثر عليه، القيمة بفضل انا كل واحد يقيم المنتج من وجهة نظره، بيعجبه ما بيعجبه، بيعني له ما بيعني له، بعدين يقرر شو لازم يجيب، هيدي او هيدي او الاثنين ولا واحدة من الاثنين. كل واحد هو ورأيه. وراح لكم مثل ما انا بفكر وبقول كل مرة، بلا هاي بلا